بعرف، بدك تفهمهم يعني، عاملين لي follow، عم يتابعوني وبسبوني، يعني ما عم بفهم. عم يسبوكي لانه مو قدرانين يوصلوا لك. هيدا. والمشكلة أنا بنصدم أحيانا، بيكون في حدا عم بيسبني وبلاقيه بيجي بده يتصور معي. ما هن كلياتهم، لكن اليوم شفنا كلياتهم وقت يشوفوكي بيتمنوا انه يتصوروا معي، فهن كلياتهم غيرانين بس انه هلا هن ما قدرانين يكونوا معي. فانت كثير عامله شيء على مخك، وانت ماشية على مخك وانت مبسوطة. فاذا هن شو ما بدهم يحكوا يحكوا، المهم انت تكوني مبسوطة وهذا مروق. الراس الاسترالي اهم شيء يكون مروق. اكيد اكيد اكيد، انا على طول راس استرالي. خلص خليكي انت مبسوطة وهن يحكوا اللي بدهم اياه لك. اغلب الكومنتات عالم بدهم اياكي وفي عالم متضايقة، هدول متضايقين اسمهم بالمصري محروقين، بالشامي مبعوصين، ما بعرف شو هي اللغة اللي بدك تحطيها. مضغوطين حبيبي. بالخليج غيرانين من الملكة. كل لغة، كل لغة لها هي طبعا. بس هيك قدامي. نحن هلا الساعة 4. انا ما حاحكي. طيب. انت اكيد بتفوت وبتشوف ال live الفنانين. طيب. نحن الساعة 4. okay. نحن صرنا 15000. okay. الساعة 4 الصبح صرنا 15000، واليوم نهار الخميس الكل بيكونوا سهرانين. تمام. تمام. أكبر فنانة بتطلع بتجيب 3000. مزبوط الحكي. ليش عم تجيبي انت 15 يا حجري؟ لانك انت عايشه حياتك والعالم عم تلحقك، انت عايشه مثل ما انت بتنبسطي. طبعا انا غير الكل، انا مش شوفت حال، انا مش اكيد في عالم احسن مني وفي في عالم انت مبسوطة بحالك؟ وفي عالم احلى مني، بس انا بنت بحب حالي، بحب شخصيتي، بحب اكون مثل ما انا بدي. وصدقي كل العالم بتغار من هذا الشيء، المهم بس الواحد يكون بحب حاله، وقت يحب حاله بيلحقوا العالم. انجي خوري حدا بيفهم حاله فهمان حاله، فانتوا حبيتوا اهلا وسهلا، ما حبيتوا كمان حتزوج. حبيبي thank you. هي احلى مقابله. في طبعا. طيب مثلا بس المشكلة ال security يتدخل وخلص، ما انتوا ما تعمل هيك. اكيد. مين ضايقك؟ لا ما ضايقونا كثير. وقت لا بس ال security يتدخل وخلص. اللي بده عندي 5 يسألني شيء. ما دخلوا، واقفين عم يتفرجوا. اللي حابب يتعلم شيء، اللي حابب ياخذ فكرة، كله يبعث لي على الخاص وانا اكيد حرد عليكم. انا ماني حدا شايف حاله. يا عم ما في اطيب من قلبك. لك انساني بشر مثلها مثلكم، بتاكل وبتشرب كل شيء. واستنونا مقابلة انا وانجي قريبا جدا. بس ليش الموضوع حاطه المايك؟ بحب اقول لكم انه هي ما في اطيب من قلبها، انسانه بتاكل وبتشرب مثلنا، يعني انا ما بعرف لانه هي جمهورها قوي، لانه هي اثبتت حالها بحالها، يعني ما بعرف انه انتم حالكم ما بتحبوا حالكم، هي ما ناطره محبتكم، لا بس انه تدعوا ليه تسبوا ليه، خلص اتركوا العالم تنبسط عن جد. خذوا، انا بالعادة انا بقول لكم خذوا هيدا مسائي وصباحي والظهر وامتى ما بدكم، بس خلص عفوا عن سمانه العمى. هلا نزلنا 15000 بني ادم. 15 بني لا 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 15 مش اكثر من 100000. لا انا ما بعرف شو لموت انا كسر. لا لا ممنوع دي جي فل. انا بدي اياه يفل لحد نضل السهرة لحالنا. ايه بس كيف بدنا نسمع اغاني؟ طيب هلا انا بخلي، انا بطلع بكون الدي جي تبعكم. لا ما بصير. هلا ببعت حدا يكون الدي جي. بدنا نسمع شيء، بدنا شو عبالك تسمعي؟ ما بعرف يعني بدنا نرقص، بدنا نغني، بدنا نهيص. نهيص. يلا هيصوا. انا قد صار مش سهرانة، صار لي من وقت ما اخر مرة تتذكري بعيد ميلادي؟ ايه. من قد صار لها؟ ب 12/10، نحن بشهر 11، صار لي شهر ونص واكثر ماني سهرانة، يعني ما معقول انه يعني انطرتوها لهالليلة هيدا، انا ما بعرف انه انتم بهالليلة بدكم تضايقوني. مش كلكم، بعرف في كثير عالم بتحبني وانا بحبكم. انا مش عم بحكي عن حالي، انا بنت ما في اطيب مني وما في اكرم مني وما في احن مني، ما في احلى مني وما في مني. يعني انا الحمد لله كل العالم بتعرف علي بتعرفني. يلا هلا الساحة النا، هي على طول انه الساحة على طول بس وين؟ معقول هلا اطلع غني؟ طيب انت منحت لي. بتصدقوا شوي وجعني؟ سخي.